السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي إيمي لايف ستايل. أهلا وسهلا بأصدقائي المشتركين المتابعين الأصدقاء وأيضا العائلة. نقول لكم السلام عليكم ومرحبا بكم دائما معايا. سامحوني بزاف، راني طولت الغيبة، راني على بالي، راني عارفة، لكن والله صدقوني مانيش قادرة نعمل ولا شيء فيديوهات، ومش قادرة نعمل اللايفات لأني كنت ببساطة كنت النفسيه تحت الصفر. صدقوني انا قلقت بزاف، والناس اللي يعرفوني على بالهم بلي انا موسوسه بزاف، نخاف من المرض طبعا. اللهم يشفي مرضانا والله يرحم الموتى نتاعنا. استغليت الفرصه بعد ما نقص عنا شويه الاصابات بتاع كورونا وفتحوا الكوافيرات، قلت صاي خلاص جا الوقت اللي نغير فيه شويه من نفسي ونعمل شويه تغييرات في شعري، في وجهي، في هكا اشياء كنت انا محتاجتهم. وما نكذبش عليكم وما ندركش عليكم، عندي بزاف، عندي زمن ما تولهتش لنفسي، ما شفتش مع نفسي وما جاتنيش الفرصه باش نغير نفسي. لكن الان قلت خلاص نعمل. طبعا عملت انا هادو الرموش اللي يقعدوا 6 اشهر للتنبيه فقط. هادو الفيديوهات ماشي انا صورتهم وماشي انا، هادو انا ما صورتش نهار اللي رحت ندير، ما صورتش تنمو من الفرحه بزاف، ما صورت ولا شيء. لكن حملت لكم شويه فيديوهات باش تشوفوا ونحكي معكم ونقول لكم واش عملت. اول حاجه عملتها عملت شفار دائما اللي يقعدوا 6 شهور. طبعا بعد ما نديروهم لازم نعرفوا انه لازم لهم عنايه خاصه. الشفار نتاع 6 شهور لازم لهم العنايه الخاصه، والا راح يطيحوا بالواحد بالواحد ما تتمتعوش بهم. تاني حاجه هما تطواج الحواجب اللي يكون شعره بشعره مثل هذه السيده. كيما قلت المره الثانيه، هادو الفيديوهات ماشي انا صورتهم، لكن حبيت نشاركهم معكم ونتكلموا شويه على الجمال، خاصه انه هذا اول فيديو انا عملته نتكلم فيه على الشعر وعلى الجمال وعلى المكياج وعلى مش عارفه شو. كما تعرفون القناه تاعي راها خياطه، ديكور، كروشيه، راكم تعرفوا. لكن هذا اول فيديو حبيت نشارك معكم بعد ما التغيير اللي كنت عملته واني فرحانه به بزاف بزاف. حبيت نشارك معكم الصور نتاعي كما راكم تشوفوا. ثالث حاجه اللي عملتها بعد تطواج الحواجب والشفار هما تركيب خصل الشعر دوبل فيس بهذه الطريقه. حبيت نجيب لكم هذا الفيديو باش تشوفوا الطريقه كيف هي تركبوا، رائعين بزاف وسهلين للتركاب وسهلين لو حبيتوا تنحيوهم يتنحوا بسرعه، وخاصه للنساء اللي يعانيوا من شعرهم يكون خفيف بزاف ولا شعرهم قصير كيما انا الناس اللي يعرفوني يعرفوا بانه شعري راهو قصير قصير وعندي قداه من سنه. ما حاولتش اني اصلا اني نطوله. انا ببساطه شعري طوال بزاف، لكني انا حسب نفسي مش قادره نهتم به، نحب نكون خفيفه. نحب بعد الاستحمام نشيحه ونروح نشوف شو راني حنعمل. لكن هذه المره قلت على لا نغيروا شويه. كما راكم تشوفوا طريقته سهله بزاف وبسيطه بزاف. وفي هذا الفيديو راح نعطيكم كيف ننزعوا هادو البيوتي فيس. شوفوا زيماج، تعملها تحط هذه المادة على هذاك الشريط ومن بعد تجبد بكل بساطة. ما الشعر ما راح يطيح ولا ينصل، راح يقعد كيما راهو، راح يبقاو على الأقل 3 شهور أو شهرين بعد ما يهبطوا جذور الشعر لاغاسين. راح تروحي تعاودي ملا حبيتي تعاودي. وهادو المواد اللي راح استعملتهم المكوات وهذاك المشط الصغير وطبعا خصلات الشعر. حبيت تاني نجيب لكم هذا الفيديو الثاني. شوفوا هذه الطريقه انا ايضا عجبتني بزاف بزاف. انا طبعا ما عملتش هذه، لكن عجبني بزاف هذه الطريقه. شوفوا تزيد في خصوله الشعر بكميه صغيره في الشعر وشفافه، ما مش واحد ما راح يعرف بانك زايده شعرك. طريقه بزاف مليحه، عجبتني بزاف، حبيت نشاركها معكم. ان شاء الله يا ربي تعجبكم ونكون فتكم لو كان شوية. طبعا الأيام اللي عقبناها في الحجر الصحي كانت عندنا مشاعر متضاربة مختلفة. شوية من الفرحة لأنه قعدنا شوية مع العائلة، شوية حزن، شوية خوف، شوية. لكن أنا في رمضان تحطمت. رمضان بزاف قلقت، كنت محتاجة للعائلة يكونوا معايا
كنت محتاجة نكون مع الأصدقاء، كنت حوايج بزاف. طبعا رمضان هاد السنة عدى الحمد لله على كل حال، لكن بصراحة يعني أنا حزنت فيه بزاف. أول رمضان نتذكر أنه ما فيش صلاة، ما فيش تراويح، ما فيش صلاة عيد، ما فيش أي شيء. يعني كان رمضان، لكن الحمد لله يا ربي أنه فات على خير وعافية. بعد ما يعني خرج رمضان قلت خلاص، بديت نفكر تنقول أنا وش حابة نغير في روحي وش ما نغيرش. قلت وعلاه لا نبدل شوية ونفيدكم بهذا الفيديوهات. أنا قلت لكم من قبل ماشي أنا صورتهم، لكن حبيت أشاركها معكم. قلت نفيدكم شوية بالفيديوهات هذا ونعطيكم شوية طاقة إيجابية. ماشي لازم نغيروا بإمكانيات بزاف يعني كبيرة، نديروا شوية شوية، لكن احنا لازم نغيروا شوية من نفسنا، لأنه النفسية تحتاج لهذه الأشياء. طبعا في هذا الفيديو شوفوا كيف الطريقة كيف نزعت هذوك خصولات الشعر بكل بساطة. ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم شوية في هذا الفيديو، وعملت لكم شوية طاقة ايجابية، وحفزتكم تغيروا بالامكانيات اللي عندكم يا جماعة. مش لازم زعما يكونوا عندكم صوارد كبار او يكون عندكم دراهم كبار باش تغيروا شويه من نفسكم. وما نخلصوش الفيديو حتى درت لكم فيديو صغير هكا على الاظافر باش نكملوا التغيير الكامل. حملته ايضا باش نشارك معكم كيفيه فيديو صغير فقط. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم هذا الفيديو، كان خفيف عليكم. سامحوني مانيش عارفه نهضر، عندي بزاف ما هضرتش في الفيديوهات، ممكن تلقاو غلطات، سامحوني. ومرحبا بكم، نشكركم بزاف بزاف، واهلا وسهلا بكم، وبقوا على خير، وباي باي.